بتلات مكونات بس هنعمل احلى غريبه دايبه ومرمله طعمها خطير. نص كيلو دقيق، 300 جرام سمنه بلدي مرمله ولازم تكون مرمله كده، و150 جرام سكر بودر. اختياري بقى بنضيف معلقه لبن بودر وكيس فانيليا بنضيفهم على الدقيق. هي خطوه اختياريه بس بتفرق في الطعم وفي الريحه. وبمضرب كهرباء او مضرب يدوي هنضرب السكر والسمنه مع بعض لحد ما يبقى قوامهم كريمي كده ويبقى لونهم ابيض فاتح زي ما انتم شايفين كده. وبعدين بقى ننزل بالدقيق ونديه تقليبه كده مع السمنه والسكر لحد ما الدقيق يختفي، ولما نيجي نشكله ما يبقاش فيه اي تشققات. وبندخلها التلاجة ربع ساعة بس ترتاح قبل ما نبدأ نشكلها. وتشكيلها بقى سهل خالص، بنعملها كور كده صغيرة، ممكن بقى نزينها بمكسرات او مكسرات مجروشة الطريقة اللي انتوا تحبوا تزينوا بيها، او باللولي الصغير اللي هو بيتباع عند محلات الحلواني، او نسيبها سادة كده خالص من غير اي حاجة بيبقى طعمها جميل جدا. اهم حاجة بقى التسوية. بندخلها الفرن على درجة حرارة 170. الغريبة لو فرنك حامي بتاخد 15 دقيقة بالظبط، لو فرنك بارد شوية ممكن تقعد ل20 دقيقة. اهم حاجة اما تطلع من الفرن تبقى بيضة من تحت، هي ما بتاخدش لون من تحت خالص. واول ما بتطلع من الفرن ما بنجيش جنبها خالص، بنسيبها لغايه ما تبرد وبعدين نحطها في الاطباق او في شايله الكحك زي ما احنا عايزين. بصوا تسويتها مظبوطه ازاي، وبصوا لونها من تحت ابيض ازاي ومتماسكه ومرمله من جوه. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، واستنوا بكره فيديو الكحك. جربوها وبألف هنا.